يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. انا اللي بسلم. لا والله ما تنزلين. انا اللي بسلم على راسك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. وبوجه ابو محمد زايد. الله يبيض وجهك ويجمل حوالك ويكتب اجرك ويرحم ذنبك ويجعله من قبال الجنه ويوسع له في قبرك. الله وجهك. بيا الله وجهك. يعطيك العافيه. بيا الله وجهك. والله اني ادور الدراهم. بيا الله وجهك ابو محمد. بيا الله وجهك. ولا ابغى مسحبه البشوت ها، واللي ملون بطونهم في الاستراحات كانوا في اسمعي رحمه فيك وفي بناتك، ولا ما الرجال قدهم رجال، الرجال رجال مع المراه. والله يا ابو بنت. لكن رحمه فيك وفي ذا البنت اللي كانت تتصل في بيا الله وجهك. بيا الله وجهك. قبل عن الله ابو من قاعده بيجيبه قبل بيض الله وجهك. والله يا رجال صل على رسول الله. والله يا رجال بيض الله وجهك. لكن الطلاق انك كفو.